الكرتونات العربية وهل يخفى القمر دائما ما تكون مصدر للكريج متحمس ما اقدر اتريا لين نبدا أو تكون فقط كرتونات تعليمية وثقافية للأطفال. لا يوجد اهتمام كبير بصناعة الانيميشن في وطننا العربي، وهذا الأمر لا نحتاج عدسة لنراه. نحن العرب فقط ماهرون في نقل الأعمال الأجنبية فقط، سواء بالدبلجة أو الترجمة. اسمي كمال ابن القاضي منصور. ونادرا ما نصنع نحن أعمالا جديدة بأنفسنا، يا إما أن تكون ممتعة أو بها قصة جيدة. في الغالب كلمة كرتون عربي تعني رسوم متحركة تعليمية أو ثقافية، كرتونات تعلم أطفال العرب أمورا حياتية مختلفة وأمورا دينية، وهذه أشياء مهمة بالمناسبة. لكن هناك جانب مهم يتم تجاهله في صناعة الانيميشن العربي. أليس من المهم أن نراقب صناعة الانيميشن حول العالم لكي نرى موقعنا منه؟ وبالنظر لصناعة الانيميشن حول العالم سنجد اهتمامات بطرح قصص وحبكات مبتكرة من خلال هذه الرسوم. جميع البرامج المشهورة في القرن 21 هي برامج غير عربية، وهذا يوضح لنا أن هناك صناعة ضخمة لم يدخلها العرب، هي صناعة الانيميشن. وأنا أقصد هنا الانيميشن الذي به حبكة وقصة ترفيهية مناسبة لكل الأعمار وليس للأطفال فقط، وليس تركيزها الأساسي العد ونطق الأحرف. أنا أدب يا دب. جميعنا نعرف إمارة، هو الكرتون الوحيد الذي تجرأ وحاول الخروج من قوقعة الكرتونات العربية التقليدية. فمن بعد إمارة لم نرى أي كرتون جيد يحتوي على قصة وحبكة ننافس بها نحن العرب الأعمال الكرتونية. لذا نطرح سؤالا مهم: ما هو سبب ضعف العرب في إنتاج الكرتون؟ لنوضح هذا علينا أولا فهم كيف يتم صناعة الانيميشن. لكي أبدأ بشرح الأمر يجب أن أوضح لكم غالبا ما يتكون الكرتون من سلاسل من حلقات وأفلام كرتون. حسنا، أغلب الأعمال الكرتونية كي تصل إلينا تمر بثلاث نقاط أساسية. الأولى هي شركة الإنتاج The Production Company، الثانية هي شركة التوزيع Distributor، والثالثة هي منصة العرض والتي نشاهد بها العمل. وأسمح لي أن أوضح لك جيدا كل نقطة على حدة. أولا، شركة الإنتاج. كثيرا ما نقول شركة كذا من إنتاج كذا، مسلسل كذا من شركة كذا. ما الذي تفعله شركة الإنتاج بالضبط؟ الإنتاج، شركة الإنتاج من اسمها هي التي تنتج العمل فقط. هذا ما تفعله شركة الإنتاج. شركة الإنتاج هي التي توفر كل ما يلزم لصناعة الانيميشن، كل عمل الانيميشن من كتابة القصة، الرسم والتحريك، الإخراج والأداء الصوتي، وكل الجوانب الفنية التي يحتاجها العمل، وهي التي توفر رأس المال ليلزم كل ما ذكرته الآن. أول، شركة الإنتاج لا يمكن أن تبدأ صناعة العمل من أساسه، وبعد كل هذا الدفع من أين تربح شركة الإنتاج؟ وهذا ما يقودنا إلى منصة العرض. سوف ترسل إيميل إلى منصة العرض تقول: مرحبا، قمت بصناعة سلسلة كرتونية، بليز هل تقبلون تعرضها عندكم؟ الأمر لا يعمل بهذه الطريقة. هناك في الواقع طريقتين لهذه. الطريقة الأولى هي الأساسية والأشهر، هي أن تتعاقد مع شركة توزيع لكي تقوم شركة التوزيع بإيصال عملك إلى منصة العرض. الطريقة الثانية هي أن تكون منصة العرض تابعة لك، كما فعلت نتفليكس مع كرتونها الخاص. ماذا فعلت شركة نتفليكس؟ قامت حرفيا بنشر كرتون كيد كوزميك على منصتها. لم تحتاج شركة نتفليكس إلى شركة توزيع خارجية، هي بنفسها عملت كشركة إنتاج ومنصة عرض. أنيميتريك، ما فائدة كل هذا؟ لم تجيبنا على سؤالنا بعد: ما هي أسباب ضعف الانيميشن في الوطن العربي؟ اصبر عزيزي المشاهد، فهذا فقط توضيح لمعرفة كيف يتم إنتاج الانيميشن ومقارنته مع العرب. ومن أهم هذه الأسباب، السبب الحقيقي في ضعفنا في إنتاج الانيميشن هو أن العرب لا يهتمون بالكرتون، وهم يتبعون قاعدة الكرتون للأطفال فقط، وهي بالمناسبة ليست قاعدة بالنسبة لي. هو أن العرب اتجه إلى الأفلام اللايف أكشن حيث وجدتها الشركات سوقا مربح، وأنها وسيلة مربحة لأن توصل أفكارك إلى عامة الناس عن طريق الأعمال السمعية والبصرية، أبطالها بشر حقيقيون من نفس أشكالنا. وهنا ينتهي فيديونا اليوم. يمكن أن نرى في المستقبل تطور في صناعة الانيميشن العربي ربما، ولكن فلنتفاعل أفضل. Let's go.